يعطيك العافيه. الله يعافيك. نورتوا سوق واقف. الله يخليك، الله ينورك. بكره مباراتكم. اكيد. الجمهور المغربي مولع الاجواء حاليا في سوق واقف. من راح يكون اقوى جمهور؟ هل امس كانوا تونس ام راح يكون يقولون كلمتهم اليوم الجمهور المغربي؟ اكيد الجمهور المغربي هو القوي. أكيد. هو اكثر جمهور. بس امس شفنا حضور قوي للجمهور التونسي لسور قرطاج. بس بيظل المغرب هو الاقوى. ها، مباراتكم بكره، من تتوقعين راح يفوز مع جزر القمر؟ المغرب. اي، شد روحك مليح. اول شيء المنتخب هذا منتخب البطل تاعي، الحاجه الاولى هو viva l'Algérie، وباذن الله تعالى، باذن الله تعالى، حتى وب10 راح نربحوهم ان شاء الله. وربي ان شاء الله احنا معنا ربي، عادي يعني. كرغولية بغيت نعيش حياتك، هي ديال هادي باغا تعيش حياة المغاربة. واتي تفرشي وما جبدوك، هادي راه زوينة. اشنو زعما كتعشقي المغرب لهاد الدرجة؟ ها ولا جاي تدبري على راسك تما وديري فيها مغربية تشوهينا ولا شنو؟ وراه هادشي اللي بالي انا. تقدر تقولك جاي نشجع المنتخب المغربي، ربما انا معجبة بالمنتخب المغربي، العب غرق. انا ما عرفتش علاش هاد النوع ما كيطيحش معايا في الساحة. حق الله كون زعما انا تما اختي نحيد لك ال tenue، ما تلبسيش. سيري اختي لبسي ال tenue ديالكم ودخلي شجعي، مرحبا بك. كاينش اللي يقول لك لا. هذا لبسو tenue دي وحده راه لابسه tenue ديال المغرب ودايره فيها مغربيه ودايره واحد الفيديو، لا اله، بنادم خرج لها face داكشي بالعلالي ولكن لهجتها فضحتها. جايه باغا تشوه المراه المغربيه، فاذا باللكنه ديالها شوهتها. ولا طالبه السله بالعنب مع الناس اللي في السوشيال ميديا، كلشي كيكتب لها انت كرغوليه ماشي مغربيه. يلا ها وحده اخرى تاعي، ما عرفتش علاش لاصقين فينا. بغيت نعرف واش ما كتعجبكمش بلادكم؟ مثلي اختي بلادك، ها سيري لبسي تتي شي لباس تقليدي ديالكم ولبسيه تما ودوري وزيد ال drapeau ديال بلادكم وبقاي دوري طاوطحي، ما كاينش اللي يقول لك شي حاجه. ولكن بعدو من المغربيات، راه الخليج كامل عارف ديك الاجندة اللي وليتو كتلعبوا، عارف انكم جايين تشوهوا الصوره المغربيه في الدول العربيه. سدات مدام، انا ما فهمتش بنادم باقي عنده النفس كيدور بشي حاجه سميتها مغربيه. الله يستر اختي، والله ما عرفت ما راضياش بجنسيتك ولا شنو، ولا كاس الاجنده كيزيدوا شويه la dose وبنادم كيبدا يكسيري. حنا راه ما فهمناش. حنا المغربيات كنقول لكم بعدي من عندو منا اختي. واش حنا كنلبسوا ال tenue ديالكم وكنمشيو نقولوا راه حنا كرغوليات؟ ما كنديروهاش حنا المغاربه، المغربيات ما كنديروش هادشي. بغيت نشجع واحد الفريق كيعجبني غنلبس ال tenue ديال بلادي وندخل نشجع هذاك الفريق، ما غنديرش فيه انا بنت ديك البلاد ديال داك الفريق. علاش زعما؟ ولا ما راضينش في بلادكم في الخليج ولا شنو؟ ما فهمتش. دابا انا بغات دير شي كارثه خصها تلبس ال tenue دي وحده راه هازه ال drapeau حتى هي ديال المغرب. وناري انا كنقول راه ربي ما كيطيحنيش مع هاد الناس في الساحه. هازه ال drapeau ديال المغرب وتخسر في الهضره وما عرفت شنو، اللي شافها غيقول مغربيه. يلا كون هاد الناس العرب ما عاقوش وما عاقوش بديك الاجنده اللي خدامين فيها هاد الناس هادو، غيقولوا حكا راه هادشي بصح. ولكن حنا لعبنا واحد الدور كبير في السوشيال ميديا، راه حلينا العينين ديال بزاف. راه حتى اللي ما كيفهمش اللهجه المغربيه ولا كيفهم، اللي ما كيفهمش شنو ولينا كنفهموهم باي لغه. يلا باش من لغه كتفهم كتهضر انا غنفهمك بديك اللغه اللي كتهضر. العالم حل عينيه، ها ولا فاهم ولا عايق، ولا بنادم كيقلب على تاريخه وعلى هويته عند جارو وما عندوش الهويه. ما كاينش، ما كاينش. شنو واش بغيتي تلقاي عندنا حنا؟ حنا راه ما عندناش هويتكم، تاريخكم راه ما عندناش، لبسكم راه ما عندناش، حتى حاجه ديالكم ما عندنا، ما كان عندكم اصلا والو. غنبقاو هاد السيدي غنبقاو نعاودو فيه شحال من مره تنحفيو ما يبقاش خدام. راه بحال هادي ها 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 في الخليج كتمشي دير الكوارث وتقول على راسها مغربيه. وباش عجبوني فيهم ولات لي كطيح مع شي واحد وتقول ليه مغربيه كيقول لها وريني هويتك المغربيه، ما كديرش هاد الفعل، كدير كان هنا كتسلت، حيت كلشي عاق وفاق. ودابا ولاو حتى الرجال تا هما خدامين في تشويه الصوره ديال الرجل المغربي، ها ما بقاتش عارف المراه المغربيه. ولا دابا شي الوانكم، ها دوك الزومحات يقول على راسو مغربي. وا دابا راه سلام من المراة المغربيه. حنا راه خرجنا لهم face، راه ما كاينش المزاح. انا راه كنتلاقى مع شي وحده في شي صالون ولا في شي مجمع ولا، راه ما كنرحمش. كنلقاها كتقول على راسها مغربيه، كنقول لها جيش اللكنة ديالك ماشي ديال المغربيات، فينا بلاصة في المغرب؟ كنسول على كازا، كنقول لها كازا فين جات؟ وحده قالت لي انا في كازا وانا بنت كازا. قلت لها فين بلاصة في كازا؟ ما عرفتش شنو بلاصة. قلت لها المرة الجاية نحصلك في هذا الصالون كتقولي على راسك مغربية غندمك، شوهتو قدام العالم. قلت لهم شوفوا هذه الا قالت لكم مغربية راه ماشي مغربيه، راه ما بانو كرغل. بقاو كيضحكوا. قالوا لي واحد خيتي قالت لي مولات الصالون، قالت لي انا راه عارفه هاد القضية من شحال هذا، راه كيخرجوا هما من هنا، كنهضر انا من هنا. قالت لي راه كيخرجوا من هنا، كنقول لهم والله ما مغربية بالله. قالت لي كنعرف المغربيات مرا ونص. قالت لي مغربية كتبان لك بحال الراجل حرشه والكلمه. قالت لي اذا كنشوفها كتلصق كنعرفها ما. وقالت لك كاين اللي بعض المرات تصاوب تسالي، في الاخر تقول لك la carte ديال البنكه ديالنا ما خداماش. وحده راه سدت عليها في الصالون، قالت لها ما سوقيش، عيط شي حد يجي يخلص لك. قالت لي ملي عرفتها من بانو كرغل. واحد المصرية مسخوطه. ما علينا. واحد النهار عاوتاني غنبدا نعاود لكم القصص ديال بنو كرغل. واحد النهار واحد خينا بغى يتزوج، تعرف على وحده فرمليه، تلاقى معاها في السبيطار. بكل صراحة باش ما نكذبوش ونقولوا راه شافها في شي بلاصة خايبة ولا لا، كرغوليه خدامه فرمليه في السبيطار. قالت لي انا مغربيه، هو قال لها مغربية وهادي، قال انا راه باغي نتزوج وباغي مغربيه، والمغربيات عيالات وديك، ولا ولدتي ولادك كتعرف مع من ولدتيهم، ولا سافرتي كتعرف راه مخلي 10 الرجالة في الدار، مرا ونص، ما كاينش المزاح. السيد تهلا فيها وبدل ليها شي حوايج، نفخنا نفخنا، صوب السنان قاده. قال لك زعما قال لك يقدم قدام الاديه شوية زوين. قال لك ما العلم انا داك الجمال ما كيبانش ليا ديال هذا الجمال، ماشي مغربي. قال لك ولكن هو باغي مغربيه، باغي الاصل. اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، ملي وصل للصح قالت لي انا ماشي مغربيه. قال لها لعنه الله عليك الى يوم الدين. وقولها نهار، قال لي راه المرة الاولى عرفتك ماشي مغربيه. قال لي حيت مرة مرة كتهضري حاقده على المغربيات. قال لي مغربية غتحقد على المغربيه؟ ما يمكنش. ما علينا. واحد تا هو شحال هو خدام عنده، ماشي خدام عنده، خدامه معاه، كيبريكولي معاه، كرغولي، وقال لي هو مغربي. قال لك خدم معاه تقريبا شي 3 سنين، هو كيعرفو، فيما كيحتاجو في شي خدمة ولا شي حاجة كيعيط ليه. داك النهار قال ليه اش يجيك مليح، اجي خدم معايا رسمي وندير لك salaire والسكن وهذا وارتاح. ويقول لي انا راه ماشي مغربي. قال لي وانت شكون؟ قال لي انا كرغولي. قال لي ولد الذين 3 سنين مخليني انا كنحترم فيك، كنصحابك مغربي. راه شي كوارث، راه ما عرفتش علاش لاصقين حتى مغربيت، لاصقين في شي حاجه. هي بيني وبينكم باش ما نظلموش كلشي، يقدر شي واحد ما راضيش ببلادو وكيقول على راسو مغربي باش الناس يحترموه، حيت المغربي والمغربيه راه صراحة محترمين. محترم نفسك والناس كيحترموك. يمكن كيقول لك باش انا هاد الناس يحترموني خصني نقول لهم مثلا مغربي ولا خصني نقول لهم مغربيه. عيا باش تكوني هازه هذا وتكوني جالسة في صالون ديال الحلاقة كتصاوبي شعرك وتقولي فيها مغربيه، هادي تما نقدر نتشم انا وياك التراب. ما نرضاش تكوني شاده الوسخ وتقولي على راسك مغربيه. بقاش تفضحوا في ريوسكم وتفضحوا معاكم، زعما باغيين يشوهونا، فهمتي؟ الساعة الله يعطي الصحة لهاد الناس كاملين. صار في قطر، قطر راه واحد المؤثر مسخوط معروف، ما سميتو حمدان محمود شي حاجة بحال هكا، معروف صقر، ما انا بقيتش عاقلة بالضبط. كان كتب في واحد التدوينه ديالو قال لك تقول عن نفسها مغربية ويوم يمسكونها متلبسه يطلع جواز سفرها كرغولي. قال لك هذه اجندة مسخه ضد المراة المغربيه. اول واحد فضح ماشي هذيك اللي كنتي تقولي على راسك عندهم مغربيه، هذا كله كيفضحوا فيكم كاملين، عيالات ورجاله، كلشي ولاو كيفضحوكم. هذا اللي كيمشي ينباطح يقول على راسو مغربي، ما حشمتيش؟ مراكش شي مغربي من باطح. مغربي حر، كيخدم، كيطلع الدرهم بالحلال، خا يعرف يهز الباله والفاسو وخدم في البني ويخدم. كاينش النفس حارة. المغربي ما كيمشيش يشفر ولا كيمشي ياخذها باردة. شوفوا اوروبا تبارك الله، كتلقى دائما، ما كنعممش، attention، كاينين جزائريين والنعم، تقول عليه مغربي مسكين النفس. ها شي وحدين اللي كتلقى العروق ديالهم فيها مغاربه، كتلقى جداه مغربية ولا مو مغربيه.